هلا بالشباب. اليوم سيوفي يمنا الا تشلب يطير ذني الحمر، الا تشلب بين هن اربع حمر اربع كوامر. هاي عاد نريد نطلعهن، فاجانا لكي وجا سيوفي ساعدني، قال اطير حمر. قلت له طير حمر ما عندنا، إنه بس هذني ثمانية هاي، يعني عندنا بس ما نطيرهن. هذا التور يسلمون عليكم. هذني همينه على اساس واحد حاجزين. هاي الحجوزات والله خبلوني، يوميا واحد حاجز، احجز لي انا، احجز لي انا. يوم الحجز بعد ماكو، يا اللي يجي ياخذ. شموسه طيبة والحمر طايره. هفي هفي. واليوم شنو؟ اليوم من راحة النفسية، البراميل انترست، اجانا الاكل، هاي كلها انترست، كلها full. هاي كلها انترست. هسه اليوم جيت بالشهر، اليوم 7/2، واليوم بلشنا همينه ما بيهن شي هن، بس هذا علاج هم ديدان هم كل شي قبل الطبقات باسبوعين تخليهم. بلشنا زين زين، طير كلها برا، سبحات تتشمس زين. هاي الطير خطير، ماكو شي جديد شباب، بس الطيور طلعناها سبحان. ذاك اليوم نظفنا ودينا، اليوم تكرمون الوصاخة ذبيناها، لين بس السبت يفتحون قريبة عليه. شوفها كان تسبح الطير. طير هذا الفهد هنا، هاي الفهد تسبح ترتاح الطيرة خطير. شوف ما سبحان ما يقدر يصعد فوق، بس هو المفروض يسبح الطير ترتاح زين. شوفها كلها سابحات، الأرافل كلها سابحات، ترتاح عمي زين. وذني بعدين طائرات، اي شيء جديد شباب ماكو. طير هاي اربع حمر قدام، اربع كوامر ورا. هنا ذني البقت اما انا عاد نطلعهن نسوي بيها، لان انا اصفي دائما من نطلع الطيور عم نطبق، ما عندنا طير ما نريده زين. الطيور اليوم تاريخ 7/2/2026، وهاي الطواير، مساكي على تور على حمر على ارافل على مخبط. عندنا ذني الطواير كلها زين، بيها كم فحل لازم نطلعهن، بس ان الفحول المخاليف عن ما هناك الفحول اللي عندنا هناك وحوش يقتلوهم. وهذا الجديد شباب، ان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم. هاي طيور الطير زين، والجو صاير زين اليوم، شمس تشوفون زين، الله الجو حلو وجميل. وينه شمس؟ شوفوا الشمس. على عناد محمد منشن، محمد منشن عنده ثلج، احنا ما عندنا. ظل حابس طيورك. احلى الاخوة واحلى الاصدقاء. يلا تحياتي لكم جميعا. هاي خلينا لهم اكل ويا الدواء قبل الطلقة، ان شاء الله من 10 ايام نقوم نطبق شباب زين. طيور عليه صحته كل زينة، بس اكو فشي. مال ديدان، يعني كلش زين. اخاف اكو ديدان، اخاف اكو اي مرض، تضرب للطير وترتاح قبل الطبقة ضروري. زين، هاي الطواير. تحياتي لكم جميعا. هسه اروح اصور الفحل شوية تشوفون عن قرب. شوفوا هاي الكرتونة الثانية، ذاك اليوم سويت لكم فيديو تشوفون الظروف. الحمد لله، يعني مو سهل. زين، ما عندنا اي مرض حاليا، بس هاي كلها طواير تزوج طواير مع الصاير. يلا شباب، خلينا نروح اصور لكم الفحيل عم اكمل لكم الفيديو وتدللون. شباب، ما ادري هذا البرج احس الفحله احلى من الطواير. هذا اول كومارلي وهذا بصفه ابن ابوه. زين، احنا معتمدين عليه فحل، هذا ما ادري شكله كان طيره. المهم هاي الفحل هنا شباب. زين، هاي كلها فحل، سبحات وارتاحات، وهسه لازم نطب جوا. يلا بدنا نعزل ولو خوش جو، بس لازم نروح جوا، لازم اروح. بس هذا انا ما مرتاح له، هذا القرين ما ادري طيب ما في شيء حاجة، بس ما اعرف، ما ادري. هو لازم يطلع لك فد واحد بالبرج يلعب نفسك. يلا يلا هذا شنو رايكم هذا الجوزي؟ تشوفون هالحفرة برقبته؟ مرة نسيت البرج. شو اسمه هذا الجريدي من شنو ضاربه، هذا عضه وفالت. لان هاي صار انا ما صار يمي شي، بس هذا بالزواج قال لي هذا راد ينضرب وينوكل وفلت نفسه. بس شلون جوزي حلو. زين، هذا كمر بترين. يلا يلا شيت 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 شيت. انا يطير هيجي لانه مقصوص العواشر مالته جريتهن، لان انا احبه. يلا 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 طبعا طبعا بدنا نعزل. طيور شباب خالد. زين، يعني شي على شي كل زينات زينة، وهسه نحاول انه شوي شوي نضبط. تحياتي لكم جميعا، وان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم.